أشبثي الموج عال وأنا من فرط جوعي قارب بلا شراع. داست على رأس المنايا والدجى فضاع عمري بينها كالخبز ضاع. والناس حولي شامت مستهزئ قد صدقوا الأخبار والذي يشاع. تشبثي قد لوح الموت لنا وصار حتما للحياة من وداع. نموت كي يبقى الأمير سالما، نموت كي تبقى القصور والقلاع. فمن لنا بعد الأمير حاكم؟ هو الملاذ والسماء والبقاع، هو الإله بيننا. موتي لكي يرضى الإله أو لكي يفنى الجياع. لو قال شيئا صدقوه واسكتوا، ثم اهتفوا من أجله سمعا وطاع. هو الرجاء والنجاة والمنى، هو الممات والحياة والمطاع. هو الإله بيننا، صلوا له وقربوا أولادكم مع انخضاع. كف الدموع نحن لن نموت لا، بل سوف نحيا كالندى بلا صراع. تلك البيوت حولنا بيوتنا، لكنها بلا حياة أو متاع. قولي لربنا إذا لقيته، ما أرخص الأرواح في الأرض تباع. ما أجبن الأمير حين أغفل والقدس باتت بين أحضان الضباع. قد عذب الربيع في سجونه وأوهم الشتاء أنه شجاع. قد خوف الورود من رحيقها فأصبحت كل الورود لا تضاع. لا يسمع الأمير لو قلنا له، لا يسمع الأمير لو قلنا له. بطوننا خاوية والزرع جاع. شد الذراع حول رأسي واصبري، لا لن يدوم العدل لو أرخى الذراع. توري على ظلم الأمير لاولا، يدوم رتق والفتوق في اتساع. سيختفي ملك الملوك كله، والعدل يعلو في البلاد كالشعاع. عين الأمير لا غفت إن لم تنم، من جوعها في أرضنا عين الجياع.